نحكيو في التلفزه، تحكي هكا، معناها ما تحشمش انت بالحق؟ ما عندكش ما داركم نحشمش خاطر يتفرجوا هذا فيكم؟ رأيي ساعة. عندك عائلتك تتفرج فيك في التلفزه. عندي عائلتي. اي، donc انت normal تقول كل واحد موقفه، كل واحد موقفه. وين ماشي؟ ما تجيش راهو فجأة. تضرب. شنو هو ما يجيش؟ صلي على النبي، إيه. ما عادش تعالى معايا. لا لا لا، انا بالنسبة ليا ما عادش يرجعوا لي الزوز لهنا حتى الساعة يشوفوا شنو باش نعمل، خاطر ولات ثم عنف ولا ثم برشا حاجات بالحق تو نحكيو فيها. اللي باش يقعد لهنا هما ما يرجعوش، انا ما نكملش الحصة معاه. سامحونا على حاجة صارت قدامنا. الحقيقة معناها احنا متأسفين على المشاهد العنف اللي صارت قدامكم. عديت عليكم. هكا انت تعرف مستواي انا هكا. والله. لا لا، تفضل. لا.